السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الله المراحي من قناة مطابة المراحي لشرح دروس رياضيات لجميع المستويات. درس اليوم هو اتصال دالة على مجال. باش نشرحو الاتصال غادي نشدو جوج دالات F1 دالة F1 و F2. F1 على المجال ناقص 3 6، F2 على نفس المجال ناقص 3 6. تلاحظوا بأن المنحنى ديال الدالة F1 هو منحنى متصل ليس به انقطاع. أي عدد داخل المجال ناقص 3 6 كاينة الصورة ديالو. إذن أي نقطة داخل هذا المجال ناقص 3 6 فإن F1 متصلة عليه. أي عدد دالة F1 متصلة على العدد اللي داخل في هذا ناقص 3 6. في هذا المجال ناقص 3 6 ديال F2 تنشوفوا بأن النقطة 2 ما متصلش عليها المنحنى، هو منحنى متقطع. إذن غير F2 غير متصلة في هذا المجال ناقص 3 6. F غير متصلة لحقاش كاين هنا انقطاع. دابا تنقولو بأن هنا F متصلة على المجال ناقص 3 6. هنا F2 هنا F1 F2 غير متصلة على المجال ناقص 3 6. غنشوفو الخاصيات. الخاصية الأولى دالة حدودية، فهي متصلة على R ومتصلة أيضا على كل مجال ضمن R. اش يعني أن ضمن أي مجال؟ اش يعني أنها متصلة على كل مجال ضمن R؟ دابا عندنا بحال هذا هو R، تيكون عندنا واحد المجال ضمن R زعما داخل في R. بما أن الدالة الحدودية متصلة على R فإنها متصلة على المجال اللي داخل في R. الذي تيكون ضمن R فإنها متصلة عليه. شوفوا الخاصية الثانية. الخاصية الثانية دالة جذرية، تكون على شكل AX زائد B بلس CX زائد D. هذه دالة جذرية فهي متصلة على مجموع التعريف ديالها. وكذلك متصلة على أي مجال ضمن مجموع التعريف ديالها، ضمن مجموع تعريفها. ثالثا دالة لا جذرية، تكون f دو x على شكل الرسم ديال x، هنا أنها متصلة على 0 إلى
لا نهاية، وكذلك متصلة على أي مجال ضمن، ومتصلة على أي مجال ضمن 0 إلى غاية لا نهاية. رابعا دالة لوغاريتمية f de x تساوي ln de x، فهي متصلة على المجال 0 إلى لا نهاية، وكذلك متصلة على أي مجال ضمن 0 إلى غاية لا نهاية. يعني أن كيفما كان واحد المجال إلا كان ضمن R فهي متصلة عليه، F متصلة عليه. عفوا، إلا كان واحد المجال داخل ضمن 0 إلى زائد لا نهاية فهي F متصلة عليه. لحقاش F de x تساوي ln de x، فهي متصلة على المجال 0 إلى زائد لا نهاية، ومتصلة على أي مجال اللي ضمن 0 زائد لا نهاية. كذلك الدوال f de x تساوي cosinus de x، و f de x تساوي sinus de x، فهي متصلة على R. غادي نشوفوا التطبيقات. أولا f de x تساوي 3x carré plus 4 moins 1. هذه دالة حدودية، إذن متصلة على R. السؤال تيقول هل الدالة f متصلة على 6 8 مثلا. عندنا f متصلة على R وعندنا 6 عندنا 6 8، المجال 6 8 فهو ضمن R، إذن f متصلة على 6 8. إذن f متصلة على المجال 6 8. نشوفوا مثال ثاني. لتكون الدالة f معرفة بما يلي: f de x تساوي 3x carré plus 4 par exemple sur x carré moins 1. السؤال يقولك هل الدالة f متصلة على المجال -6 -4 par exemple. الدالة f متصلة على المجال -6 4. عندنا f de x اللي هي 3x au carré plus 4 لا x au carré moins 1، هي دالة
جدية هي متصلة على أنها متصلة على الدومين دو ديفينيسيون، على مجموعة التعريف ديالها اللي غادي نشوفوها شنو هو، ونشوفو ناقص 6 ناقص 4 واش داخلة في هذا المجال ديالها ولا لا. إلا كانت داخلة راها متصلة عليه، كانت ما داخلاش راها غير متصلة عليه. غادي نشوفو الدومين ديال الدالة هو مجموعة ديال إكس اللي تنتمي لآر، بحيث إكس أس 2 ناقص 1 تخالف الصفر. قاش دالة جذرية خاص المقام يكون يخالف الصفر. إكس غير ناقص 1 يخالف الصفر، أن هي متطابقة لها من الرقم 3 اللي هي إكس ناقص 1 في إكس زائد 1 تخالف الصفر. عندنا إكس ناقص 1 تخالف الصفر، و إكس زائد 1 تخالف صفر. عندنا إكس تخالف 1، عندنا إكس تخالف ناقص 1. غادي نكتبو الدومين ديالها. إذا مجموع التعريف ديالها هو ناقص لا نهاية إلى ناقص 1 غير مشمول في المجال، اتحاد ناقص 1 غير داخل في المجال، يونيون 1 إلى زائد لا نهاية. يبقى المجال ديالنا عندك من لا نهاية تناقص 1 المجال هو هذا غير مشمول، إلى زائد لا نهاية ناقص لا نهاية. السؤال تيقول لك هل متصلة على شنو؟ على ناقص 6 ناقص 4 ناقص 6 ناقص 4. هل الدالة متصلة على ناقص 6 ناقص 4؟ ناقص 6 ناقص 4 داخلة هنا في هذا المجال. عندنا ناقص 6 ناقص 4 فهي ضمن ناقص لا نمشيو حتى ناقص 1، يعني أنها ضمن مجموع التعريف ديالها. إذن الدالة F متصلة على المجال ناقص 6 ناقص 4. نشوفوا المثال الثالث. لتكون الدالة F معرفة بما يلي. عندك F de X تساوي 3 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 1 على 4. عندما يكون إكس محصور بين 0 1 على 2، و F de X تساوي 1 ناقص 7 على 6 إكس زائد 4. إكس ينتمي 1 على 2 1 على 2 1. السؤال: هل الدالة F متصلة على المجال 0 1؟ نمسحو هنا.
السؤال تيقول لك هل الدالة اف متصلة على المجال 0 1؟ ها صفر هنا وهنا الواحد، 0 1. دابا غادي نشوفو هاد الدالة واش متصلة على هذا، هاد الدالة واش متصلة على هذا، ونشوفو الاتصال على اليسار ديال 1 على 2، لحقاش هنايا ما داخلش 1 على 2، راه خارج المجال، ما داخلش 1 على 2، مش مولاش في المجال. الجواب عندنا اف دو اكس تساوي 3 اكس أس 2 ناقص اكس ناقص 1/4 دالة عددية، دالة حدودية، هي دالة حدودية، إذن متصلة على R، متصلة على R. وعندنا 1 على 2، 1/2 فهو ضمن R، إذن الدالة F متصلة على المجال 1/2. عندنا الجزء الثاني من الدالة، هذا الجزء الأول. الجزء الثاني اف ديال إكس تساوي 1 ناقص 7/6 إكس زائد 4، هي دالة جذرية متصلة على مجموع تعريفها، اللي غادي نشارجيو، غادي نشوفو شحال ونقارنو، نشوفو تاني واش داخل 1/2 واش داخل في المجال ديال مجموع التعريف ديالنا ولا لا مداخل. إذا كان داخل راه متصلة، كان ما داخلش راه غير متصلة. داك مجموع التعريف ديالها هو مجموعة ديال إكس تنتمي لآر، بحيث 6 إكس زائد 4 تخالف الصفر. عندك 6 إكس زائد 4 تخالف الصفر، يعني 6 إكس تخالف ناقص 4 هي إكس تخالف ناقص 4/6 هي إكس تخالف ناقص 2/3. الضمن ديال ديفينيسيون مجال تعريف الدالة هو ناقص لا نهاية، هي ناقص 2/2 ناقص 2/3 إليون ناقص 2/3 زائد لا نهاية. وتنشوفو المجال 0 1، تنشوفو هاد المجال، تشوفو هاد المجال اللي هو 1/2 لواحد، 1/2 داخله هنا، لكن 1/2 واحد، 1/2 ضمن مجموعة التعريف ديالنا، داخل هنا في هذا المجال، إذن الدالة F الشطر الثاني من الدالة فهو متصل على 1/2. دابا غادي نشوفو الاتصال على اليسار في النقطة 1/2. نشوفو الاتصال على يسار النقطة 1/2. غادي نحسبو اف ديال 2 أو نحسبو اف ديال 1/2، نحسبو الصورة ديال 1/2
هنا غادي نحسبوا الصورة ديال 1/2 ونقارنوها مع الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1/2 من جهة اليسار. نمسحو هنا. غنشوفو الصورة ديال 1/2. الصورة ديال 1/2 غادي نخرجوها من هاد الجزء ديال الدالة، لحقاش 1/2 داخل في هاد المجال كي هنايا داخل، تساوي 1=7/6 في 1/2 زائد 4 تساوي 1=7 على 3 هنا 3 عندك 6 في 1 أقسم على 2 ديال 3 زائد 4 تساوي 1=7 على 7 تساوي 1=1 تساوي 0. عندنا اف ديال 1/2 تساوي 0. دابا غادي نحسبو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1/2 من جهة اليسار تساوي، نمسحو هنا، من جهة اليسار عندنا اكس أصغر من 1/2. اكس أصغر من 1/2 اللي غادي تكون في هذا المجال. غادي نحسبو بهذا الشطر ديال الدالة، بهذا الجزء ديال الدالة، هو الليميت ديال 3 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 1/4. إكس يؤول إلى 1/2 من جهة اليسار. التعويض المباشر تعطينا 3 في 1/2 أس 2 هي 1/4 ناقص 1/2 ناقص 1/4. هذه 3/4، هذه ناقص 3/4 تساوي 0. عندنا الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1/2 من جهة اليسار تساوي لنا اف ديال 1/2. إذا الدالة اف متصلة على اليسار في النقطة 1/2. دابا صبنا هاد الدالة متصلة على المجال 0 و1/2 ومتصلة على المجال 1/2 ومتصلة على اليسار ديال 1/2. إذا متصلة على المجال 0 و1. إذا الدالة اف متصلة على المجال 0 1 سميها متصلة على المجال 0 و1 لحقاش متصلة على اليسار ديال 1/2. كنظن أنها راها باينة، لحقاش دابا باش نشوفو الاتصال على 0 و1 شفنا الاتصال في هذا المجال وشفنا الاتصال في هذا المجال وشفنا الاتصال على اليسار ديال 1/2. نشوفو المثال الثالث، المثال الرابع عفوا. المثال الرابع لتكون الدالة f معرفة بما يلي. عندنا f دو x تساوي 3 x زائد 4
عندما إكس يكون أصغر من جوج عندنا اف دو إكس تساوي جوج في جوج إكس زائد واحد. إكس محصور بين 5 وجوج. عندك اف دو إكس تساوي 6. اف دو إكس تساوي 6 عندما يكون إكس أكبر أو تساوي 5. دابا نديرو حنا في المجال هنا غير عندك هنا جوج هنايا 5. نسيو عندك إكس أصغر من 2 أصغر من 2 اف دو إكس تساوي 3 إكس بليس 4. إكس محصور بين جوج و5 هي جوج في جوج إكس زائد واحد. وهنايا دالة ثابتة تساوي 6. السؤال تيقول لك هل الدالة اف متصلة على صفر واحد. كيدير صفر واحد على صفر نصف صفر على واحد نصف صفر على واحد. هذه الدالة اف متصلة على المجال جوج 6. عندنا جوج و6 راه كاينة هنا كاينة 6 هنا. عشان 6 أكبر أو تساوي 5 في هذا المجال اللي هو إكس أكبر أو تساوي 5. هنا 6. دابا غنشوفو الاتصال على هذا المجال. نشوف الاتصال على هذا المجال، نشوف الاتصال في هذا المجال، ونشوف الاتصال على اليسار ديال جوج، نشوف الاتصال على اليسار ديال 5. عندنا الجزء ديال الدالة اللي هو اف دو إكس تساوي اف دو إكس تساوي 3 إكس زائد 4. هي دالة حدودية دونك متصلة على ال. متصلة على ال. وبما أن المجال بما أن المجال جوج إكس أصغر من 2 هو ناقص لا نهاية حتى الجوج. ناقص لا نهاية حتى الجوج فهو ضمن R. إذن الدالة هذا الشطر دالة اف دو إكس متصلة على ناقص لا نهاية إلى 2. نشوفو هاد الجزء تا واش متصل على جوج 5. عندك اف دو إكس تساوي جوج في جوج إكس زائد واحد. اف دو إكس تساوي جوج في جوج إكس زائد واحد. دالة حدودية إذن متصلة على R.
وبما أن جوج خمسة عفوا جوج خمسة مداخلش خمسة ضمن اف، إذن دالة اف متصلة على مجال جوج خمسة. نشوفو الدالة، نشوفو الجزء الثالث من الدالة واش متصل على إكس أكبر أو تساوي خمسة. عندنا اف دو إكس تساوي ستة، فهي دالة ثابتة، إذن متصلة على أي إكس لأكبر أو يساوي خمسة. إكس أكبر أو تساوي خمسة، يبقى خمسة لا نهاية. دابا غادي نشوفو الاتصال على اليسار ديال جوج، والاتصال ديال اليسار على اليسار ديال خمسة. هذا نشوفو الليميت، نشوفو ليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 جهة اليسار، ونشوفو واش تساوي لنا الصورة ديال جوج. هاديك الصورة ديال جوج تساوي الصورة ديال جوج، تنخرجو منها جزء ديال الدالة، لحقاش هنايا كاين أصغر، كاين إكس اثنان أصغر أو تساوي إكس. نشوفوها من هاد الشطر ديال الدالة، هو جوج في جوج زائد واحد تساوي جوج في ربعة زائد واحد تساوي جوج في خمسة هي 10. عندنا اف ديال جوج تساوي 10. غادي نشوفو دابا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 من جهة اليسار. من جهة اليسار عندنا إكس أصغر من جوج، غنشوفوها من هذا الجزء ديال الدالة، هو الليميت ديال 3 إكس زائد 4 عندما إكس يؤول إلى 2 ناقص التعويض المباشر تعطينا 3 في جوج هي 6 زائد 4 هي 10. عندنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 ناقص تساوي لنا اف ديال جوج. إذن الدالة اف متصلة على اليسار في النقطة جوج. غنشوفو اليسار ديال النقطة خمسة، عندك نحسبو الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 5 ناقص، ونقارنوه مع اف ديال 5. دائما إذا كان الاتصال متساوي مع الصورة راها متصلة. كان إذا كان الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 5 ناقص يساوي لنا اف دو 5، فإنها متصلة. كان الاختلاف راها غير متصلة. غنشوفو دابا اف ديال 5 تساوي اف ديال 5 هي 6، لحقاش أي إكس أكبر أو يساوي 5 الصورة ديالو هي 6. نشوفو الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 5 ناقص تساوي الليميت
5 ناقص غنشوفوها من الجزء ديال الدالة، راح شفناها ديال إكس أصغر من 5 مداخلة. شنو غنشوفو هنا؟ هو 2 في 2 إكس زائد 1. عندنا إكس يؤول إلى 5 ناقص بالتعويض المباشر تعطينا هنايا 2 في 5 هي 10 زائد 1 11. 11 في 2 هي 22. نعاود دابا، عندك 2 في 5 هي 10 زائد 1 هي 11 في 2 هي 22. عندنا الليميت ديال اف دو اكس، عندما اكس يؤول إلى 5 من جهة اليمين، من جهة اليسار يخالف لنا الصورة ديال 5. إذن الدالة اف واش هنا؟ إذن الدالة اف غير متصلة على اليسار في النقطة 5. اش يبان لينا دابا؟ عندنا اف دو اكس تساوي 3 اكس زائد 4. اف دو اكس تساوي 2 في 2 اكس زائد 1. اف دو اكس تساوي 6. تختلف على حساب اختلاف ديال المجال. دابا شفناها أنها متصلة في هذا المجال، ومتصلة في هذا المجال، ومتصلة في هذا المجال، ومتصلة على اليسار ديال 2، ولكن غير متصلة على اليسار ديال النقطة 5. إذن الدالة اف غير متصلة على المجال 0، على المجال 2 6. المجال 2 6. متصلة في هذا المجال، متصلة في هذا المجال، متصلة في هذا المجال، متصلة على اليسار ديال 2، ولكن غير متصلة على اليسار ديال 5. و5 داخلة لينا في هذا المجال 2 6. دابا عندنا 5 داخلة في هذا المجال اللي هو ما متصلاش عليه اف، وتنقولوا اف خاصها متصلة على واحد المجال إذا كانت متصلة على جميع النقاط اللي داخلين في هذا المجال. ولكن حنا عندنا في هذا المجال 2 5 2 6 راه داخلة 5، ولكن 5 ما متصلاش عليها اف. إذن الدالة اف غير متصلة على المجال 2 6. وفي الأخير نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ونطلب منكم الضغط على زر الاشتراك واللايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.